يعتبر نشاطي بامتياز. الأهالي مشاركين بصورة من الألف إلى الياء بترتيب الفعاليات، أنشطة بتم تنظيمها من قبل الأهالي والطلاب نفسهم، بحيث أنه حسب الجنسيات بيشاركوا في مجسمات أو مجمعات تخص كل بلد. الإقبال شديد جدا، أكثر مما توقعنا، لأنه في فرحة للأهل وخروج عن المألوف وعن الأيام الدراسية العادية. شيء جميل جدا أنه الإنسان يكون عنده حب للآخر وقبول الآخر والتعامل معه بنفس الطريقة اللي بيتعامل فيها مع أبناء بلده. الحقيقة إنه كتير رائع إنه يتم دعوتنا لحضور هذا اليوم المميز اللي بتجتمع فيه كل ثقافات وحضارات العالم تحت سقف واحد، هو سقف المدرسة الأمريكية الدولية بإدارة الدكتور عثمان عبد الباري. أنا سعيدة كتير بهذا ال event، شايف قد إيه الأولاد مبسوطين بتفاعلهم مع بعض، باختلاطهم بثقافات وشعوب العالم. كثير ننظم هذا الملتقى أو هذا اليوم العالمي عشان تعارف الحضارات، نخلي الطلاب من كل الجنسيات يتعرفوا على الجنسيات الثانية ويكون في نوع من الخلطة والتآلف والمعرفة. ال event في الاول خالص كان مجرد فكرة عندي ان انا انفذها لطلاب زمايلي، لان دي اخر سنة ليا في المدرسة. فالحمد لله اتنفذ على اكمل وجه، الكل فرحان وسعيد وبيرقص وبيضحك. اشكر جدا المدرسة على تعاونها وخدمتها لينا على كل حاجة. هلا هون نحن عم نحتفل بال International Day، وفينا نتعرف على العادات والتقاليد تبع كل البلدان، وانا كثير مبسوطة لانه عم نتعرف كمان على بلدان رفقاتي، وفخوره كمان لانه انا واقفة هون قدام ال booth السوري. هلا احنا فلسطين جبنا اشياء تراثيه، وهلا عم نقدم اكل فلسطيني تقليدي. هذا اليوم بيزيد للبني ادم معرفة عن الثقافات الثانية، بصير عقله متفتح أكثر. نقدر نعبر عن ملابسنا وعن أكلنا بالجناح العراقي، ونشكر المدرسة لأنه أعطتنا الفرصة أنه كل بلد يجتمع سوا ونعرض ملابسنا وأكلنا وتراثنا. شكرا كثير للمدرسة أنه أعطتنا هيك يوم وعرفتنا على الثقافات الثانية ودعمتنا وجابتنا للفرقة وهاي. 2500 طالب تجمعوا اليوم في المدارس الأمريكية لحتى كلهم يشاركوا بعض ويعرفوا إنه ما في فرق بين جنسية وأخرى، قد ما إنه بنختلف بأكلاتنا، بلغاتنا، بلهجاتنا، بملابسنا التقليدية، إلا إنه بتربطنا هيك. حسيت إنه في بيناتهم وحدة مش طبيعية. وشامي نور سماها، وشامي نور سماها، وهي يلا ويعلى الصوت، ويعلى الصوت ويا شالي، ويعلى الصوت وبالعالي، ويعلى الصوت ويا سوري. شو هالردة المرخية؟ دائما نكون احنا نشوف مدى التقارب بين الثقافات اللي بيناتنا، والاختلافات حتكون احنا بمصلحة الطلاب، ونحاول ناخذ منها كل شيء مفيد. اهالي حسان مبسوطين، كلهم مبسوطين على ال event هذا كثير، وبتمنى انه الكل يكون مبسوط وسعيد.